السلام عليكم، صحة فطوركم يا غالياتي، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا لاباس. اليوم جيتكم بروتين متنوع فيه وصفات اقتصادية. تبعي حبيبتي الفيديو من الاول للاخر، ما تنسينيش باشتراك وخلي لي j'aime وتعليق ونقول لك شكرا مسبقا. هنايا قبل ما نبداو الفيديو، اللهم صل على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. نبداو بسم الله. هنايا رايحة ندير صوص حمراء بالدجاج، راني كثرت شوية رايحة نخرج من داري. وهنايا راني قاعدة ندير في الشوربة كما قاعدين، درت deuxième plat بالدجاج وشوربه باللحم. هذه تاع deuxième plat رايحة نديرها صوص بالدجاج باش الدجاج هذاك نقليه، درك تشوفوا كيف نقليه. هنايا البنات رايحة ندير سفيريه، جبت البطاطا تاع البوراك وتاع السفيريه كما قاعدين تشوفوا اللوحة تتغلى. نجيو لهنا، راني قلت لكم راني جيتكم بروتين، يعني وصفات يعني على بالي يعني معظم الجزائريات يعرفوهم، يعني هذوما تاعنا التقليدية الناس الكل يعرفوهم. هنايا درت الحليب ودرت زوج مغارف سكر، ما حبيتش نكثر، انا التحليات راني نهرب منهم. واش هو لازمين محتم يا البنات نقص السكر. وهنايا درت زوز مغارف كبار ما همش bombés بزاف نشا. اني هنا رايحة ندير المحلبي، الله الله الجزائري القسنطيني. هنايا شوفي القسنطيني راهم يديروه بالروز، انايا ما نشتيش بالروز، نشتيه بهذه الطريقة. كل واحد يعني وحر يعني في الذوق نتاعو، يعني كل يعني الماكلة راهي اذواق. هنايا نجي نحرك كما قاعدين تشوفوا، على بالكم النشا راه يهبط لتحت، نديه يرتاح شوية ومن بعد نطيبوه. هنايا راني جيت نلوح الفلفل الحار نتاعي، حبيت ندير حميص حار باش تعاوني يا البنات. ال air fryer راهي اختي في الدار، ندير لها programme تاع الخضرة، نزيد لها في الحرارة ونخليها. هنايا المحلبي تاعي راني مازال ما طيبتوش. هنايا عفوا، هنايا البنات راني قاعدة ندير في كسره خميره، يا اخي شاركتها معكم. حبيت ندير لكم هكا روتين باش نبدلوا شوية، مرة وصفه مرة روتين، راكو على بالكم يا بنات. وهنايا هاني بعد ما يعني خليت الكسرة تخمر، جيت لهنا لهذا المحلبي هاكو قاعدين تشوفوا. شوفوا نزيد نص فنجان مزهر، ودروك تشوفوا القوام تاع المحلبي باش ما يجيكش يابس. ها هو ديك ما تخليش يخثار، جاد ما هكا شوية يثقل نحيه من فوق النار. اي واش هذيك الريحة يا البنات دوختني. هنديرها في les verrines نتاعي ونخليها تبرد. هنايا نرجع عند الكسرة نتاعي بعد ما طلعت شوية، نعجنها مليح هاكو على بالكم بالزبده، اخي شاركتها معكم. هنايا نجي عند ال viande hachée تاعي رايحة ندير به البوراك. هنايا البطاطا هذه تاع السفيريه والبوراك هاي طيب، هاي ديك تاع deuxième plat، وهاي الشربه. الله الله كل شيء على كار. هنايا البنات راهو طاب الفلفل تاعي من الفوق، دوك نقلبو ونعاود ندير له الملح. بعد ما يطيب ما شاء الله راهي اختك في الدار، نديرو في ال porte-manger ونغطيه. درك هو احسن من ال sachet يا البنات، احسن يوم الاحسن تكون قزاز يعني. على بالكم السخانه البلاستيك ماهيش صحية ابدا. هنايا جينا ندير معاكم السفيريه. درت لحظة السر تاع السفيريه باش تجيك بنينه اللحظة، ودرت مغرف زبدة هنايا هذه تاع الفطور يا البنات، ودرت توابل دبشه معدنوس فلفل وفرماج. وهنايا نجيب البطاطا، لازم تكون سخونة باش تعطيني الطوع اني نربزها ولا نعبزها ولا كيفاش ولاية وكيف تقول هكا، نربزها كيما هكا ولا نحبزها ولا نرحيها بالفرشيطه. المهم كل وحده وكيف تفهمها كيما قاعدين تشوفوا يا البنات. هاكو على بالكم احنا بدينا في المرحلة تاع كعبر ومدله احنا بدينا فيها والله يا البنات، ربي قدرنا وخلاص. انا عدت ندخل عد 3 خطره، نحيت الحوايج الزايدين ونحيت ما بزايد بزايد ديال البنات والله. على بالك واش اللي حيرني، قنوات اخرين بداو في ساحل القطوات، ها وين شغله حواجه والرايحه حبسي، مازال الحال، مازال الحال على الحلويات. انا قاعدة نقول كيفاش يديروهم ياكلوهم عندهم مده. انا ما نشتيش كان حتى يقعد سمانه للعيد ونبدا وندير غير الحاجة اللي ياكلها الزوج وولادي وناكلها انا، ما نتبع لا البريستيج لا يديك لا يجيبك. ها خلاص. وني قلت لكم انا الحلويات بزاف هذوك اللي مغنشقين بالشيكولا والكراميل، اوه ما نحبهمش. انا نحب حاجة نديرها ناكلها. كي نحط الكاس تاعي تاع القهوة ان شاء الله مع العشية نضرب كعبه ولا زوز. علاه انا نروح ندير نقعد نتفرج فيه ناكل شوية تنوض ضرستي. علاه اختي ندير الحاجة اللي ناكلها انا. التبذير ماهوش مليح. و مازال يا البنات، مازال ممكن راهم قاعدين يديروا يحطوهم في السهرات الرمضانية ممكن، بصح يعني مازال الحال. يعني هذا رايي الشخصي. انا يا نخلطها مليح يا البنات، لازم نخلطها، لازم ما نخليش حاجة، يعني نخليش بطاطا كعبه هكاك، راهي سفيريه كي تذوقي تلقاي كعبه بطاطا شوية. هنايا نخليها نديرها في الفريجيدير ونخليها تبرد قباله هكا، نخليها تبرد في الفريجيدير. هنايا نجيو نديرو الحشو تاع البوراك، نديرو البطاطا اللي قعدت لي نربطها مليح. اني هنا زربت الفيديو باش ما يكونش الفيديو طويل البنات. هنايا اني جا ولدي يا ماما واش قاعدة ديري، عطيت له شي ماكلها ما والو. يا البنات والله تعبنا، انا اللي تعبني قلة النوم هو اللي قتلني. كل دقيقة نوض، كل دقيقة نوض. راكو على بالكم الولاد، هذا يدخل هذا يخرج، هذا يدخل، تحتم عليك تنوضي. هنايا ندير الكزبر، الملح، ندير شوية برك توابل الدجاج نشتيهم انا في البوراك يمدو بنا. ندير ثوم بودر. وهنايا نخلط كيما هكا وندير دبشه ومعدنوس مخلطين مع بعضهم. يا البنات والله راني نتعب بزاف مع المونتاج ونتعب مع التصوير، راكو على بالكم. نزيد اللحم المرحي اللي كيما ولفتو معايا ال viande hachée تاعي كيف نديرو بالتوابل بالثوم بكلش، هاكو على بالكم البنات. التصوير يتعب والقناة تتعب. ماذا بيا كي تستفادوا من قناتي، ماذا بيا انا ثاني نستفاد من الاشتراك تاعكم يا البنات. ماذا بيا القناة تطلع، ماذا بيا يعني تمنيتها انها تطلع ونقعد معاكم ونعيش معاكم. يعني انا محبة الناس هي غايتي الاولى، ما هي غايتي حتى شي من هذه القناة انك تستفادي مني، وانايا انا يعني ندير حبابات وصحابات من هذه القناة. ديري لي اشتراك حبيبتي، ودايما خلي لي j'aime، راه هو اللي يخلي قناتي تطلع. ندير الهريسه، هنا كثرت الهريسه، نحب حار انا البوراك. ودرت الفرماج. شوفوا يا البنات حبيت نولهكم، شوفوا الفرماج تاع البيدون ما ديروهش في البوراك، ديروه هكا في الحشو وخلطيه، احسن احسن واحسن. هنا ندير عظمه باش تجيني خفيفة ما تجينيش ثقيلة، على خاطرها راهي باللحم المرحي. هنا ونخلط مليح ان شاء الله برك ما يكونش الفيديو طويل، حبيت انه يكون شوية هكا يعني باش ما نزربش في الهضرة، نكون à l'aise نكون يعني مرتاحة معاكم. ندير هذا الوراقي تاع البوراك ملاح يا البنات، هذوما ما شاء الله عليهم، هم طريين ما شاء الله. انا نشتي تاع الدار، نموت على تاع الدار اللي تخدموا في الدار. غير واش هو انا الزوج نتاعي ما يحبهمش، ما يحبش هذيك اللي تقعدي تمضغي تمضغي، غير على بالكم تاع الدار. بصح هذوما كي على بالكم جات كي pâte à filo يعني خفيفة وصح ملاح، يقعدوا مقرمشين ما شاء الله. شوفي والسر نتاعك مش السر، عفوا، الطعمه تاعك تبان كي يبردوا تلوحيها في air fryer، تقعد تقرمش هكاكا وحده البنه يا البنات. والله اللي عندها خاتم مخبيه تروح تشريها، الا كان حميصه هي، ولا كانت تسخني الماكلة هي، تقلي البوراك هي، البطاطا دير لها نص طياب بالطفوار بركة وتروحي تقليها تحمريها. شوفي صحية، ديري فيك دير حاجة تسخني الشيكولا تذوبيها، كتين حاجة يا البنات والله. تحمري الدجاج، طيبي الدجاج، ديري ال roulé، ديري ال rôti ان شاء الله. منا الفطار ان شاء الله كل مرة ندير لكم حاجة بيها. هذه تاعي انا راهي تهز 3 لترات البنات. هنايا كملت، هاني درت السلطة تاعي مشكلة، ما درتهاش انا، درتها بنتي هي اللي دارت كلش، تعطيها الصحة. هنايا راني قاعدة نقلي في البوراك. وها هو تيكيا الزيت باش نقلي السفيريه نتاعي. هاهي تيك البنات، درت العظام وهو الدجاج نتاعي نحيتو la chapelure، ودرت الفارينه، ندير في الفارينه ومن بعد في العظام ومن بعد في الخبز. شفتي؟ وهنايا يد هنا ويدي طيب في الكسرة، اني كي نحله هذيك السفيريه درتها هكا كويرات في وسطها فرماجه البنات، ولحتها شوية في الفريجيدير جمدت لي، وخرجتها مرة في الفارينه والعظام والخبز. وندير هذه الطريقة. شفتي؟ يدي تلوحيها، لازم طيبيها في الطاوه، السر نتاعها في الطاوه. تهلاي يا حبيبتي، عندك ديريها في المقله راكي تغلطي. شوفي هي تبدا تحمر، انت فين بدا يقلبي بالفرشيطه ولا بالطاوه. شوفي واحد التقرميشه وواحد البنه وواحد، والله كي ديريها فرماج لداخل ما شاء الله ما شاء الله. ان شاء الله تجربوها وتكتشفوا الوصفة هذه، يعني على الطريقة تاعي انا هيك نديرها. يعني كل وحده وكيفاه تربات على امها ولا على عزوزتها ولا كيفاه هكا، ولوحها في المقله طيب. هاوتي كاني نحكمها بيدي نعدلها، مش كيما راني قاعدة نصور. هنا حبيت ندير لكم اول ما يعني هنا مازالت تقرمش مازالت سخونة، حبيت ندير لكم هكا وصفه ولا كي نقول حنا فيديو وحدها قبل ما نديرها في الطابله. ها هو كيفاه البنات، ها هو كيفاه حشيتها بالفرماج ما شاء الله تهبل. هاي الطابله تاعي المتواضعة يا البنات، والله بدينا نسقدو فرات. المهم العبدي انا راني درتها مع الفرماج، مع عفوا مع la sauce الدجاج درته حتى هو في الخبز المرحي، حطيت لهم حتى هما هنا اللي ما يحبهاش انا ما نشتيهاش مشمخه. ها هو الحميص والسلطة، ان شاء الله بالصحة والهنا. والبوراك ان شاء الله يا البنات يعجبكم الفيديو تاع نهار اليوم. ها البوراك تاعي من الداخل، افطرنا ورحت تكيت شوية، جيت غسلت ميعناتي وصليت اذن العشاء صليت، وجيت لهنا درت القهوة باش نريقل بها، وقاعدة نتفرج في المسلسل من هيه. ها هو كيفاه نصف la vaisselle، وهذوما غسلتهم بيدي. وفي امان الله.